اهلا بيكم في فيديو جديد من سلسله فيديوهات شوب ريفيو. في السلسله دي بنقيم حساباتكم على موقع ريد بابل. هنتكلم عن المميزات والعيوب في كل حساب هنشوفه، وهنتعلم ازاي نطور في حساباتنا لاقصى درجه ممكنه. فاللي حابب اني اقيم حسابه واديله نصايح في البرنت اون ديماند يقدر يبعت لي لينك للستور بتاعه على الانستجرام، وما يسيبوش تحت في كومنت هنا على اليوتيوب، لان اليوتيوب بيمسح الكومنتس اللي فيها لينكات، وانا اول ما اجمع عدد كافي من اللينكات ان شاء الله هعمل فيديو على طول. السلام عليكم ورحمة الله. أنا اسمي إبراهيم ظاهر. لو أنت مش من متابعين القناة فأنا بعمل فيديوهات عن الأونلاين بيزنس وإزاي تعمل فلوس على الإنترنت، وبالأخص البرنت أون ديماند والديجيتال ماركتينج. فلو أنت مهتم بالطباعة عند الطلب أو التسويق الإلكتروني ما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس علشان يوصلك كل جديد. زي ما اتفقنا في سلسلة حلقات الشوب ريفيو، التقييمات اللي هنشوفها النهارده أو في سلسلة حلقات الشوب ريفيو هي تقييمات من رأيي الشخصي وبحكم خبرتي في المجال، والغرض الأساسي والوحيد منها هو مساعدة الناس وبعيدة كل البعد عن إهانة شغل حد أو التقليل من حساب حد. وأنا بعمل الريفيو ده في فيديو بحيث إن الكل ياخد باله من الأخطاء فيتعلم منها، والكل ياخد باله من الإيجابيات فيطور من نفسه ومن حسابه. وعشان ما أطولش عليك يلا نبدأ. أول ستور معانا النهارده وهو ستور الأخ إبراهيم من المغرب، عنده 286 ريزلت او ديزاين على الستور بتاعه. مبدئيا يا اخ ابراهيم انت لازم تغير البانر واللوجو لان هم مش ملفتين للانتباه بشكل كبير. محدش بيكتب اسمه او بيخلي الامور شخصيه في البيزنس الا لو انت بتعرض البيزنس ده كان قايم عليك انت كشخص، يعني مثلا كمغني او كمثلا رسام قايم عليك انت كشخص، كان ممكن ساعتها تكتب اسمك. بس كده انت عامل براند او ستور على ريد بابل، فحاول ان يبقى بيوصف الستور ده او بيوصف شغلك على الستور ده علشان يبقى شكله احسن. بالنسبه بقى للشوب بتاعك فانت عندك مشكله كبيره هنا، وان انت ما عندكش اي كاتيجوريز او كولكشنز للستور بتاعك. يعني انت مش مقسم التصاميم بتاعك في كولكشنز او في مجموعات، واحنا اتكلمنا عن الموضوع دوت في كورس ريد بابل او في سلسله حلقات ريد بابل. يا ريت تبقى ترجع تتفرج على السلسله وتشوف ازاي احنا كنا بنعمل كولكشنز، والكولكشنز دي هتفيد طبعا في ان انت تجمع لو في عندك ديزاينات شغاله في نيش واحد زي الدادز نيش او المامز او الكاتس او الدوجز، تقوم مجمعهم كلهم في نيش واحد، بحيث لو حد بيحب الكاتس او الدوجز يقوم داخل على الكوليكشن ديت ويبقى قدامه كل الحاجات اللي لها علاقه بالكاتس او بالدوجز او باي نيش، بحيث ان هو يبقى مرتبط بالنيشات دي اكتر احسن بكتير من ان هو يشوف حاجه هو مش مهتم بيها. ثالث حاجه هنتكلم عليها وهي بقى التصاميم بتاعتك. مبدئيا كده اول تصميم في الستور بتاعك كرويلا دوت اسم فيلم في ديزني اللي هو كان بتاع الكلاب اللي هي الدلميشن دوجز. فكرويلا دي شخصيه من شخصيات ديزني، فانا مش حاطط كمان اللوجو بتاع ديزني، فده غلط كبير جدا جدا ممكن يؤدي بسهوله لاغلاق حسابك يا اخ ابراهيم. حاول ان انت تشيل الديزاينات اللي لها علاقه بديزني او لها عليها كوبي رايت ماتيريال صارخه بالمنظر دوت علشان ما تاذيش حسابك. تاني حاجه الديزاين دوت اللي هو بتاع الالدر رينج ستيكر. الدر رينج ده اسم لعبه وهتنزل في 2022 تقريبا، يعني قريب، بس ده اسم لعبه يعني تقريبا كمان عليها كوبي رايت او تريد مارك، وكمان انت عامل نفس الحاجه هنا. الحاجات اللي زي ديت ممكن تؤدي بسهوله الى اغلاق حسابك يا اخ ابراهيم. انت عامل تصاميم كتيره ما عليهاش اي كوبي رايت او تريد مارك، فانت مش ناقص ان انت تبوظ شغلك او تضيع وقتك او مجهودك في 286 ديزاين بديزاينين او ثلاثه عليهم كوبي رايت ممكن يؤدوا الى اغلاق حساب. بالنسبه لباقي التصاميم فانت تصاميمك بتتراوح بين الترند والايفر جرين نيش بشكل متساوي تقريبا، يعني حاجات بتعملها عن الدوجز وعن الكاتس وبعد كده عن الدادز، بعد كده تقوم ده طالع على ايفر جرين نيش. بس اللي انا هنصحك بيه ان انت لو انت بتستعمل elements اللي على كرييتيف فابريكا، انا ملاحظ انك بتستعمل elements كتير من على كرييتيف فابريكا، فحاول ان انت تخلي الاليمنتس لها علاقه ببعضها. لو انت بتستعمل كذا اليمنت من كذا مكان، يعني الديزاين زي دوت انت عندك صوره الكلب دي، فدي مرسومه بشكل احترافي وشكلها كويس. لو انت هتحط جيتار وهتقول مثلا جيتار دوج او روك اند رول دوج او اي حاجه، فحاول تخلي مثلا الجيتارين دول لو كان شكلهم ريل او حقيقي كان هيبقى شكلهم احسن.
ولو انت كنت عملتهم على علامه اكس، حطيت الجيتارين كده وحطيتهم ورا صوره الكلب، كان هيبقى شكلهم احسن كمان بكتير جدا من اللي انت عامله ده، لان هنا الديزاين ملوش علاقه، الديزاين صوره الكلب يعني طريقه رسم الكلب ملهاش علاقه بطريقه رسم الجيتارز. هنمسك واحد من التصاميم بتاعتك مثلا ونتيجي نشوف ايه هي الاغلاط اللي موجوده هنا. مبدئيا كده جولدن باينابل باترن، العنوان لازم يكون اول حروف في العنوان كابيتال لتر، دي معروفه واتكلمنا فيها اكتر من مره في سواء في حلقات الشوب ريفيو او في سلسله حلقات ريد بابل، يا ريت تيجي تعدل الموضوع دوت. وتاني حاجه الباترن، انت كاتب كلمه باترن فانت عارف ان باترن دي معناها نمط، فلما تيجي تعرض المنتج اللي انت هتعمله الاساسي بتاعك ما يبقاش كلاسيك تي شيرت، يبقى منتج ينفع عليه شكل الباترن. يعني مثلا عندك الجرافيك تي شيرت، انت يعني ده بيشتغل عليه الباترن بس انت مش حاطط باترن. مثلا المفروض عندك حاجه زي كده مثلا كنت تعرضها في المنتج الاساسي، الجرافيك تي شيرت دي كان ممكن تحطها باترن، الميني سكيرت كان المفروض ممكن تحطها باترن، تعمل باترن او توصلها ببعض. كان ممكن تعمل اللابتوب سكين، تصغر الصوره شويه وتعملها باترن من جوه السيتنجز بتاعه التصميم. في حاجات كتير مثلا عندك كمان الليجنجز، انا مش عارف انت فاتح الليجنجز ولا لا، بس التوت باج او اللي هي الشنط كان ممكن تعمل عليها باترن بسهوله، هي والماسكات والشاور كيرتن والثرو بلانكت. في اوبشن في وانت بتصمم وانت بترفع التصميم في اوبشن اسمه باترنز، يا ريت تستعمله في اسلوب التصميم دوت علشان يبقى شكل التصميم احسن. ثالث حاجه هنعلق عليها وهي الديسكريبشن، ده مش الديسكريبشن، مفيش حد بيكتب ميد ان موروكو، الناس مش جايين يتعرفوا عليك، الناس جايه تشتري. الجزء ده خاص بالاس اي او، الديسكريبشن ده خاص بالاس اي او السيرش انجن اوبتمايزيشن، يعني اللي انت هتكتبه هنا جوجل او بينج او مواقع البحث هتبتدي تقراه وتتعرف عليه وتطلعه في نتائج البحث، فما ينفعش تكتب هنا ميد ان موروكو، المفروض تكتب وصف له علاقه بالتصميم. ثالث حاجه وهي الباترن، ده اسمه تاج سبام، التاج سبام هيؤدي بشكل كبير الى اغلاق حسابك. اخي الكريم لازم ترجع تراجع على الحساب بتاعك دوت وتشيل كل التصاميم المخالفه وتشيل التاج سبام وتعدل في التايتل وتعدل في الديسكريبشن بتاعك، وصدقني لو انت مشيت على الاسلوب اللي انا شارحه صدقني هيجي لك مبيعات من غير تاج سبام، بس كل الموضوع هيحتاج ان هو شويه وقت ومجهود منك، وان شاء الله ربنا يوفقك وتبيع بشكل احسن. الستور الثاني معانا النهارده وهو روزي كولرز، ده اشترك في ريد بابل في اكتوبر 2020، يعني تقريبا من 10 شهور، وعنده 457 ديزاين. الراجل شغال بايده واسنانه، يعني شغال جامد على الستور بتاعه، وربنا يوفقك وان شاء الله تحقق مبيعات كويسه. انا تعليقاتي على البانر واللوجو زيها زي الستور اللي فات، طبعا محتاج ان انت تغير البانر واللوجو، مش لازم تكتب روزي كولر، انت عملت تقريبا دوت على كانفا، فمن سهل ان انت تطلع مثلا حاجات فيها روزز وكولرز وحاجات باستيل كولرز، كان يبقى شكلها احسن، وكمان تليقها مع اللوجو بحيث ان هي يبقى شكلها احسن بكتير. مش لازم تكتب اسم الستور بتاعك في البانر، ممكن تحط شويه تصاميم اللي عندك، ممكن تحط صور ورود مثلا لها علاقه بالستور، اي حاجه لها علاقه بالستور، ومش لازم تكتب اسم الستور يعني لانه مكتوب هنا ومكتوب تحت كل ديزاين من الديزاينات بتاعتك. لو جينا كملنا نبص على بقيه الشغل عندك، فانت برده مش عامل اي كولكشنز زي الستور اللي فات، فيا اخي الكريم تعالى اعمل كولكشنز وقسم الستور بتاعك. انا شايف فيه نيشات عن الكاتس والدوجز او البيتس والجيمنجز، وعندك نيو ييرز والتكست بيز ديزاين، وعندك مثلا هنا عندك ديزاينات كتير، فحاول انت تقسمهم لكولكشنز، صدقني هيخلي شكل الستور بتاعك احسن. لما انا جيت بقى لفيت وسط التصاميم بتاعتك يا اخي الكريم، اخدت بالي من كام حاجه كده، على قد ما تصميمك مستواها كويس، اختيار لك الالوان شكله كويس في بعض الديزاينات، يعني صراحه يعني شوف ديزاين زي دوت اختيار جميل للخط وكمان لايق مع الاليمنت، حاجات زي دي. بس انا خدت بالي من كام حاجه كده يا ريت تسمعهم مني. اول حاجه لو مسكنا تصميم زي ده مثلا يا اخي الكريم، مبدئيا الاليمنت او العنصر اللي انت استعملته في التصميم اللي هي صوره الدير او صوره اللي هو الغزاله ديت، فطبعا كانت صوره مرسومه باحترافيه. لو جينا بصينا بقى على الخط اللي انت مختاره، فطبعا الخط شكله مش كويس خالص. ليه مش كويس؟ لانه مش لايق مع الديزاين، يعني ده فونت وده فونت وده فونت، الاثنين 3 انواع فونت، ده مكتوب بالاسود ده بالاصفر وحواليه اسود. كان ممكن تطبقها باكتر من طريقه غير ان انت تعمل حاجه بالمنظر ده. كان ممكن تجيب خلفيه دايره وتعمل مثلا بيست دير وتقوم كاتب تحت تيم، كان ممكن تعمل حاجات كبيره جدا غير ان انت تعمل بالمنظر ده. لو جينا بصينا مثلا على تصميم ثاني زي ده، يوجا باك دوج سانسيت ريترو، مبدئيا يوجا باك دوج ده كان ممكن يبقى اسم النيش بتاعك، يوجا باك دوج،
تمام، وكان ممكن تعمله بطريقه كويسه وتقف لحد هنا. سانسيت ريترو ده وصف التصميم، ما ينفعش تكتب وصف التصميم جوه التصميم، يعني كان ممكن تاخد دي وتكتبها في الديسكريبشن او تكتبها في التايتل، بس ما كانش ينفع تكتبها جوه الديزاين. فالنقطه اللي انا بتكلم عليها وهي مدى استيعابك او فهمك للنيش نفسه قبل ما تصمم عليه. يعني الاليمنت ده جاي من على كريتيف فابريك او من السهل ان حد يجيبه، بس تطبيقك في النيش نفسه دوت اللي هيلفت انتباه الناس. اختيارك للالوان هنا كان كويس، ولو ان مثلا كان ممكن تختار مثلا لون اصفر فوق بحيث انه يبقى باين مع الخلفيه، وتحت يبقى اللون الاحمر اللي موجود تحت في اخر بانر ده، بحيث ان هو يبقى كانه متدرج مع اللون. هنا الحاجات البسيطه دي او الخفيفه دي هي اللي بتفرق معاك في التصميم. بالنسبه للوجو ف نوب ستيل نو نوت هافينج كيدز ماي دوج از الرجيك. طبعا كان ممكن يعني دوت ملوش علاقه بالدوج، ده كان نيش تاني اصلا. نو ستيل نوت هافينج كيدز ده كان نيش تاني، انا فاكر النيش دوت. فكان ممكن تكتب مثلا يوجا باك دوج كان هنا فوق في التايتل، كان يبقى احسن بكتير. بالاضافه الى الديسكريبشن، اخواني في الله الديسكريبشن والله بيفرق بشكل كبير جدا. لو جالك 10 في اليوم بس من الاس اي او، احتماليه ان انت تبيع هتزيد بشكل كبير. واخر حاجه وهي اللي عندك البرودكت بتاعتك، البرودكت بتاعتك ما لهاش علاقه بشكل كبير بالديزاين. يعني مثلا دوت كان عن اليوجا، ده الوحيد تقريبا اللي هو يوجا باك دوج دوت اللي كان تقريبا هو ودوت. عندك يوجا از ماي لاف، فاني يوجا كود كان ممكن تمشي. فالنتاين داي ليه حاطط فالنتاين داي؟ كيوت فالنتاين مش موجود. سبورتس ريلاكسنج مفيش. سيمبل دراجون، بابي فريند، كول دوجز، جوست باريز، كده الحاجات دي كلها ملهاش علاقه بالتصميم بتاعك، فيا ريت تشيلها وتحط الحاجات اللي لها علاقه بالتصميم اللي هي عن اليوجا والدوجز بشكل احسن، بحيث ان انت تلفت الانتباه بشكل افضل على تصميمك وتزيد من فرصك في البيع. الستور الثالث معانا النهارده وهو ذا فانتسي شوب. اخونا اشترك في ريد بابل في شهر 6 2021، تقريبا من شهرين. عنده 55 تصميم، فده معناه اللي هو لسه جديد في المجال. بص يا اخي الكريم، اللوجو والبانر بتاعك محتاجين يتغيروا ضروري، لان هما ما لهمش علاقه بفانتسي باسم الستور بتاعك. في ناس في مواقع تقدر تعمل عليها بانر او لوجو زي كانفا، هتلاقي فيه هناك صور مجانيه طبعا تقدر تستعملها في بناء اللوجو بتاعك والبانر بتاعك بشكل احسن ويكون له علاقه بالفانتسي، يعني حاجه في الخيال مش حاجه حقيقيه او صوره فوتوغرافيك زي المنظر دوت. وكمان اللوجو بتاعك مش لازم يكون ترانسبيرنت، يعني ملوش خلفيه، ممكن يبقى له خلفيه مفيش فيها مشاكل، طول ما الخلفيه بتاعت اللوجو ماشيه مع البانر مش هيبقى فيه مشاكل في الموضوع. لو جينا بقى نبص على تصاميمك، فانا ملاحظ ان انت عندك مشكله في حاجه. اول حاجه الخلفيات في التصميم لازم تتشال، انت عندك مشكله مع الخلفيات اللي في كل تصميم عندك، محتاج ان هي تتشال. الحاجات اللي زي ديت او الحاجات اللي هي مثلا الديزاين زي ده لما يكون من غير خلفيه او الخلفيه بتاعته ترانسبيرنت بيبقى شكله احسن بكتير. لو جينا نفتح مثلا تصميم من التصاميم بتاعتك، حاجه زي الكيوت باندا مثلا، التايتل مبدئيا لازم يبقى من 3 ل 8 كلمات، ما ينفعش يبقى اقل من كده. ممكن تصفها بشكل احسن، مثلا فلافي كيوت باندا، كوايي كيوت باندا، ممكن تعمل اي حاجه تكتب اي كلام يوصف الباندا ديت بشكل احسن بكتير من اللي انت كاتبه. تاني حاجه الديسكريبشن، فين الديسكريبشن يا اخي الكريم؟ يا جماعه الخير، الديسكريبشن والله مهم، والله مهم. ويعني انا مش عارف، انا بتكلم تقريبا في كل حلقه من حلقات الشوب ريفيو عن الديسكريبشن، والله العظيم الديسكريبشن مهم جدا، لازم تكتب ديسكريبشن. بالنسبه بقى للتاجز بتاعتك، ف يعني انت كاتب تاجز عندك 1 2 3 4 5 6 7 8. طبعا احنا اتكلمنا وقلنا التاج بتاعتك تبقى من 10 ل 15 تاج علشان تبقى شكلها احسن. تكتب باندا، كيوت انيمالز، وايلد انيمالز، جابانيز انيمالز او تشاينيز، مش عارف الباندا تقريبا حيوان صيني تقريبا او ياباني حاجه كده، تقوم انت كاتبها برده مفيش مشاكل. تدور مثلا على حاجات لها علاقه بالباندا بشكل احسن بحيث ان انت تكتبها في التاج وتظهر في نتائج البحث. الحاجات دي لازم تعدل عليها. لو شفنا تصميم تاني من تصميم بتاعتك يا اخي الكريم، هنا عندك مثلا التايتل انت كتبته كويس، بس لازم تكتب اول حرف من كل كلمه يكون كابيتال لتر. بالنسبه بقى للتصميم فيا اخي الكريم، في جزء فاضي كبير عندك في التصميم ده ما اتمسحش، طبعا ده غلط كبير. وانت بتعمل التصميم على الفوتوشوب او على اي برنامج، فلازم يكون المسافه اللي مثلا يعني المسافه اللي من فوق وتحت واليمين وشمال تكون على قد التصميم بالظبط. لو في عندك جزء فاضي فده بيطلع معاك في الصوره او في الطباعه ويبقى شكلها وحش زي المنظر اللي انت شايفه ده.
وطبعا لازم تقص الصوره هنا ويبقى الصوره بس هي الجزء بس بتاع المكتوب فيه الكلام بتاعك. وطبعا نصيحه مني، شيل الخلفيه وحاول انك تستعمل اي نوع تاني من الخطوط، ما يبقاش نيون كولر زي اللي موجود على كانفا علشان في الطباعه بيبقى شكله وحش. لو جينا نبص على الديسكريبشن، فانت كاتب ديسكريبشن بس ده محتاج يتعدل عليه. طبعا يعني لو تشيل كلمه تي شيرت وتشيل كلمه ديزاين من الديسكريبشن وتكتب ديسكريبشن زي ما احنا عملنا عليه حلقه كامله على هيئه نقطتين، نقطه تتواصل عاطفيا مع الزبون، والنقطه الثانيه تقول له الديزاين ده او التصميم ده موجه لمين. بالاضافه ان ما ينفعش تكتب اي اسم منتج او يعني تي شيرت ستيكر جوه الديسكريبشن، ما ينفعش. لو جينا بصينا بقى على التاجز بتاعتك، برودكت تاجز، فانت كاتب مثلا موتيفيشن كوتس، طبعا نيون دي شيلها، موتيفيشنال ديزاين دي شيلها، لان طبعا كلمه ديزاين لما بتتكتب فوق في السيرش بار في ريد بابل بتتشال وبتتحط على فلتر معين كده جوه السيستم، فحاول تشيلها ان هي تقريبا هي تبقى هما الاثنين نفس الكلمه. بوزيتيف ووردز ممكن، هابينس ما تهيأليش، بوزيتيف موتيفيشن كوتس تمام، جرافيك ما تهيأليش. حاول انت تعدل على التاجز بتاعتك وتاخد بالك من الديسكريبشن والتايتل وكمان طريقه التصميم او المساحات بتاعه التصميم بتاعتك، وان شاء الله نسمع عنك اخبار كويسه عن قريب. وبكده خلصت حلقه النهارده. انا حابب اشكر كل المشتركين في الفيديو واحييكم على شغلكم، شدوا حيلكم وربنا ان شاء الله يوفقكم. اما بقى لو استفدت حاجه من فيديو النهارده وحابب اني اكمل شرح سلسله حلقات شوب ريفيوز، ما تنساش تعمل لايك على الفيديو وتشترك في القناه وتفعل الجرس لان ده فعلا بيدعمني اكمل شرح. اما بقى لو عندك اي سؤال او اي استفسار حلقه النهارده في الحلقات اللي فاتت او حتى اقتراح للحلقات اللي جايه، تقدر تسيبها لي تحت في الكومنت او تتواصل معايا على السوشيال ميديا فيسبوك انستجرام او تويتر، وانا ان شاء الله هرد عليك واساعدك بكل اللي اقدر عليه. اتمنى لكم كل التوفيق واشوفكم على خير.